بيبتدي فيلم بمراقبة المخابرات المصرية الجاسوس والقبض عليه جوه شقته. بيحاول الجاسوس يبلع حباية تموته، لكن الضابط بيقدر يلحقه قبل ما يبلعها. وبيستخدم ضابط المخابرات جهاز الإرسال، وبيبعت بيه رسالة للضابط الإسرائيلي وبيستخف بيه. وبنروح لضابط المخابرات وبنعرف إن اسمه محي، وبيأنبه مديره وبيقوله إن في ضربات كتير قوي من إسرائيل على مصر، وده معناه إن في جواسيس كتير. لكن محي بيقوله إن بعد ما قبضوا على الجاسوس جعفر، وأجهزة مخابرات الاحتلال اتغيرت خالص وبقى يستخدموا تقنيات جديدة. وبيقول محي انه شاكك في راجل عجوز عنده محل ساعات، وبيراقبه هيسجله صوت وصورة. بنشوف داليا وهي داخلة السنترال، وبيراقبها محي ومجموعة المعاونين معاه، بيفضلوا يراقبوها لحد ما بتوصل بيتها. وبيجمع كل المعلومات عنها، وبنعرف انها بتسافر اليونان كتير وعندها اتيليه تحت بيتها ومعارضة لنظام الحكم في مصر. وبيجمعوا معلومات عن والدها، وبنعرف انه كان باشا، وبعد ثورة يوليو املاكه واطيانه اتأممت، والقصر بتاعه الحكومة حجزت عليه وتحول لمقر الحزب الاشتراكي. وطلعوا له معاش هو وعيلته 50 جنيه في الشهر، ومات بعد سنة من تأميم ممتلكاته. بيجمعوا معلومات عن اخو داليا، وبيكون اسمه عصام، وبيكون طالب في كلية الهندسة، واخته هي اللي بتصرف على تعليمه، وما عندوش نفس توجهات اخته تجاه نظام الحكم. وبيقترح محي انهم يدخلوا بيتها عشان يتعرفوا على الوسائل اللي بتستخدمها في عمليات التجسس. وبيفتعل فريق المخابرات حريقة في العمارة اللي قدام شقة داليا، ويتنكروا كأنهم عمال المطافي. بيستأذنوا داليا انهم يدخلوا بيتها عشان يقدروا يسيطروا على الحريقة. فبتعترض داليا تماما انهم يدخلوا البيت، وبتسألهم ليه شقتها بالذات، فبيقولوا لها عشان شقتك قدام الشقة اللي فيها الحريقة، وهنقدر نوصل لها من الشباك. وبيجي عصام اخوها بيقنعها انهم يخرجوا بره الشقة، ويسيبوا عمال المطافي يتصرفوا قبل ما شقتهم تولع هي كمان. ويفتشوا الشقة كلها ومش بيلاقوا أي أجهزة إرسال، لكن بيزرعوا كاميرات مراقبة جوه شقتها، وبيشوفوها بتستخدم جهاز الإرسال وبتستلم جواب من مخابرات الاحتلال. وتفتكر داليا باباها لما كان عيان وراح يطلب 200 جنيه من الحكومة عشان يتعالج في مستشفى خاص، ورد الموظف عليه وقال له روح مستشفى حكومة، انت مش أحسن من بقية الشعب. وبنعرف إن والدها كان وزير سابق في عهد الملكية، وبنعرف إن أسرتها بقت عايشة فوق سطوح. وبنرجع لداليا اللي بيجي أخوها وبيلاقيها متضايقة، فبياخدها وبينزلوا يتفسحوا. وبيسألها عصام لو كان لسه عندها مشاكل في الشغل، فبتقوله ان الناس اللي بتتعامل معاهم في اليونان على طول ضاغطين عليها كأنهم اشتروها. ولما بيقترح عليها انها تصفي شغلها معاهم، بتقوله لو عملت كده هتخسر كل حاجة، وبتبقى ندمانة جدا على معرفتها بيهم. وبترجع داليا تفتكر تاني لما كبرت واضطرت تنزل تشتغل، وصاحبة المحل كانت أجنبية، وبتقول لها ان ناس كتير حصل لهم زي ما حصل لأسرة داليا بس هاجروا بره البلد. وبتقول لها انها تعرف واحد من الأسر دي عايش في اليونان، وانها تبعتها ليه عشان يشوف لها شغل كويس. ولما بتروح هناك بتقابل الضابط الإسرائيلي ديفيد، وبترفض في الأول تماما إنها تخون بلدها، فبيقول لها إنها كده مش بتخون بلدها، بالعكس هي بتفيد البلد عن طريق إنها تساعدها إن الحرب تنتهي. فبتقول له إنها ملهاش مصلحة إن الحرب تنتهي أو تستمر، لكنه بيقول لها إن الحكم لو سقط في مصر، فلوس والدها اللي الحكومة حطت إيدها عليها هترجع لها. بترفض داليا إنها تشتغل معاهم، وبتروح الفندق وبتتصل بالسفارة المصرية، لكنها بتتفاجئ إن ديفيد داخل الأوضة وبيديها تقارير، ولما بتقراها بتقوله إن دي تقارير هو طلب منها إنها تترجمها له عشان شغله. فبيقول لها ان التقارير دي بتحتوي على معلومات للجيش المصري وتحركاته العسكريه على القناه، وانواع الاسلحه والمطارات السريه. وبتتفاجئ داليا لانه فاهمها ان دي حاله الجيش المصري في 67، وانه محتاج المعلومات دي عشان مؤسسه نشر، وبيهددها انه هيبعت التقارير دي للمخابرات المصريه. وساعتها اضطرت توافق. وبنرجع لداليا وهي بتتكلم مع عصام، وبتقول له انها هتسافر اليونان بعد يومين، وبتسافر وبيروح وراها محي والفريق اللي تبعه عشان يراقبوها. وبتنزل الفندق وبتكون عارفه الناس اللي شغالين فيه، وبتكون بتنزل الفندق ده على طول. وياخد الشايل الشنط ويطلعها الأوضة، وبياخد محي والناس اللي معاه هدوم داليا وبيحطوا جواها مايكات. وبيجي لها تليفون من ديفيد وبيتفقوا يتقابلوا. وتفضل داليا ماشية مسافة طويلة جدا على رجليها في حواري وشوارع ضيقة، وبيفضل محي ماشي وراها من غير ما تقدر تلاحظه. وبتروح تقابل ديفيد في مكان بعيد وهادي، وبتبتدي تحكي له الأخبار اللي عندها. وبيكون محي بيسمع بالسماعات كلامهم مع بعض. وبعد ما بتحكي له داليا كل حاجة، بيقول لها بس انت نسيتي تحكي لي عن الحريقة اللي حصلت. فبتقول له انها ما كانتش في شقتها، فبيقول لها بس عمال المطافي دخلوا بيتك انت. وبيديها ألبوم فيه مجموعة من الصور. ولما بتقلب فيهم داليا بتلاقي صورة محي، وبتعرف انه ضابط مخابرات وانه نازل في نفس الفندق اللي هي نازلة فيه. وبترتبك جدا داليا لما تعرف انها اتكشفت. وبيكون محي سامع كلام ديفيد وبيتصدم انه مراقبه، وبيتفق معاها انه هيقتله في الفندق، لكن داليا بتعترض على قتله وبتقوله انه لو عمل كده مش هتقدر تنزل مصر تاني. وبتشوف داليا محي في الفندق وبتروح تتكلم معاه على اساس انه عامل المطافي، وهو بيتعامل معاها عادي، وبيقول لها انه بيزور اخوه في اليونان. وبتقوله انها بتعرف تقرا التاروت، وبتاخد الكوتشينه وبتقوله انه بيجري ورا واحده بس هي مش سهله، ان هو مش بيحبها، هو بس عايز يأذيها، لكن هي عارفه ممكن تقدر تأذيه قبل ما يأذيها. وبتسيب الكوتشينه وبتقوله ان ضابط مخابرات مش عامل مطافي، وبتهدده وبتقوله انها تقدر تقتله. فبيهددها باخوها اللي في مصر، لكنها بتقوله انه مش هيلحق يبلغ. فبيقول لها ان اصلا كل حاجه وصلت لجهاز المخابرات. وبيقطع كتف الجاكيت اللي هي لابساه وبيوريها المايكات، وبيقول لها انه لو ما رجعش مصر هينتقموا من اخوها. فبتنهار وبتقوله ان اخوها اصلا ما يعرفش انها جاسوسه، وانه ملوش ذنب خالص في اي حاجه. فبيتفق معاها وبيقول لها انه يقدر يقول لجهاز المخابرات انها جات واعترفت عن نفسها، وعايز تتعاون مع المخابرات المصريه ضد اسرائيل، وبكده تطلع من قضيه التخابر. وبيتفق معاها انها تروح تقول لديفيد على الكلام اللي هو قاله لها ده عشان يفضل مصدق انها مخلصه لهم.
وبتروح تقابل ديفيد وبتقول له ان محي عايزها تبقى عميله مزدوجه. وبتيجي بياعه ورد وبتاخد داليا منها ورده، لكن ديفيد بياخد منها الورده وبيطلع منها مايك وبيرميه في كوبايه الويسكي، وبيعرف ان محي هو اللي عمل كده عشان يسمع كلامهم مع بعض. ولما محي بيسمعش حاجه بيبعت حد عشان يشوف داليا لسه ماسكه الورده ولا لا. فبيقول ديفيد لداليا تمسك الورده، وبيقول لها ان الراجل اللي تبع محي ده هيرجع ويقول ان مايك هو اللي باظ مش ديفيد هو اللي اكتشفه. وبترجع داليا ومحي مصر وبتقابل محي وبتقول له ان ديفيد طلب منها تحدد المواني اللي فيها الاسطول المصري، وبيقول لها ان ده اختبار منه لانهم عندهم المعلومه دي من زمان. وبيتفق معاها انه هيقابلها كل اسبوع مره. وبترجع البيت وبيبقى معاها جهاز بيكشف اذا كان في كاميرات او مايكات عندها في البيت ولا لا. وفي نفس اللحظه بيتصل بيها محي وبيقول لها انه شال كل اجهزه التنصت من بيتها عشان يثبت لها ثقته فيها. وبيجي عصام وبتقول له داليا انها جهزت له مكتب في اليونان عشان يشتغل فيه اول ما يتخرج، لكنه بيقول لها انه مش عايز يسيب مصر. فبتتخانق معاه وبتقول له انها استحملت اوضاع صعبه كتير عشان خاطره، وانها دلوقتي ما تقدرش تعيش في مصر ولازم تمشي من البلد في اسرع وقت. فبيسالها عصام لو اتورطت في ضرايب او ديون، لكنها بتنفي وبتطمنه ان مفيش حاجه تقلق. وبتكتشف ان البواب تبع ديفيد. وبنروح لرئيس المخابرات وهو بيتكلم مع محي وبيقول له ان ديفيد بقى رئيس قياده المخابرات في شرم الشيخ عشان جالهم معلومات عن نيه القوات المصريه في عبور القناه. ومعنى كده ان ديفيد عنده معلومات كتير عن منطقه القناه. وبيطلب القائد من محي انهم يخطفوا ديفيد. وبنرجع لداليا اللي بتعمل عرض ازياء للهدوم بتاعه الاتيليه، بتتعرف على خديجه اللي بتكون حاضره العرض، وبتقول لها خديجه انها عايشه في اسماعيليه. فبتستغرب داليا وبتقول لها ازاي قاعدين والحرب شغاله هناك. فبتقول لها ان جوزها مقاول وبيعمل شغل للجيش المصري في اسماعيليه. وبنروح لعصام اللي بيجيله جواب التكليف بتاع الكليه في اسيوط وبيضطر يسافر. وبتسافر داليا اسماعيليه لخديجه وبيكون في هناك قواعد للجيش. فبتقدر داليا تصورها وبتبعتها على طول لديفيد. وفي نفس اليوم القواعد العسكريه بتتضرب وبتسمع داليا خبر ضربها في النشره. وبيجي شوقي صاحب عصام ومعاه ضابط في الجيش ويبلغوا داليا ان اخوها استشهد في الغاره الاخيره اللي حصلت في اسماعيليه. فبتتصدم وبتقول لشوقي ان عصام قال لها انه في اسيوط. فبيرد شوقي بيقول لها ان عصام مرضاش يقول لها الحقيقه عشان ما تقلقش عليه، وان الضربات دي كانت نتيجه لمعلومات وصلت العدو عن طريق خاين. وبيدوا حاجه اخوها وبيمشوا. فبتنهار وبتروح لمحي في مقر جهاز المخابرات وبتقول له انها خاينه ومجرمه وقتلت اخوها، وبتطلب منه يعدموها. فبيقول لها ان في شباب كتير هي قتلتهم قبل ما تقتل اخوها، بس عمرها ما حست ولا ضميرها صحي غير لما اخوها مات. وبيسالها ليه عملت كده في بلدها. فبتقول له ان بلدها ذلتها وخدت فلوس ابوها ومات بحسرته. فبيقول لها ان في ناس كتير حصل لهم زيها بس ما قرروش يبقوا خونه. فبتقول له ان ديفيد هددها بالتقارير، واللي لو وصلت للمخابرات المصريه وقتها كانت الجرايد كتبت انهم قدروا يمسكوا جاسوسه من الاقطاعيين، وكانوا عملوا لها فضايح كتير، وان البرد السبب في انها تحس بالخوف منهم وتحس بالامان مع العدو، وانها طبيعي مش هتسيب اللي مستعد يدافع عنها وتتقرب من ناس مستحلفين لها. فيفكرها محي بالاتفاق اللي اتفقوه مع بعض في اليونان، وطمنها انها تبقى شاهد في القضيه واداها الامان، وهي اللي اختارت تكمل مع المحتلين. فبتسكت ومبتعرفش ترد. فيقول لها انها كانت حاسه انهم اقوى من مصر، عشان كده حست بالامان معاهم وقررت تكمل. والنتيجه ان اخوها مات بسببها. فبيعمر محي سلاحه وبيسيبه قدام داليا وهي منهاره. فبتمسك السلاح وبتضرب بيه نفسها، لكنه بيطلع مفيهوش رصاص. بيغمى عليها وبنشوف عصام بيجي يحاول يفوقها، واول ما بتشوفه بتتصدم وبتنهار. وبيهديها وبيقول لها انه لسه عايش. فبتساله ازاي عايش والاحتلال قصف القاعده. فبيقول لها محي ان دي مش قاعده حقيقيه، وبتعرف ان خديجه تبع المخابرات، وان ده كله خططه انه يحصل عشان تيجي تعترف على نفسها. بيقول لها عصام انه لازم يعيش بره لحد ما الحرب تنتهي عشان العدو يفضل فاكر انه اتقتل. وبتفرج عنها المخابرات مقابل انها تساعدهم انهم يخطفوا ديفيد. وبتخرج وبتمثل انها بتعيط قدام الست الاجنبيه عشان اخوها مات، لكنها بتديها باسبور مزور وبتقول لها لازم تسيب مصر بسرعه لان المخابرات هتقبض عليها، وان ديفيد مستنيها في شرم الشيخ. وبتروح له فعلا. وبيتكلم معاها ديفيد وبيقول لها انهم اول ما خدوا سينا كانت الصحراء، لكن دلوقتي خلوها اجمل مدينه سياحيه في العالم. وبتبقى زعلانه جدا وبتقول له انها قتلت اخوها. فبيقول لها ان المصريين هم اللي قتلوه، ازاي يبقى مهندس مدني ويودوه قاعده عسكريه. وبيطلب منها انها تنسى كل الماضي لانها تبقى واحده منهم وهتعيش معاهم. وبيوريها مكتبه واليخت بتاعه. وبتنزل البحر وبتلاقي محي جنبها متنكر في لبس غواص، وبتعرفه انها بكره هتركب اليخت مع ديفيد. فبيعرف محي ميعاد خروجهم باليخت، وبيطلع اليخت وبيرفع سلاحه على ديفيد وبيبعدوا باليخت. فبيلاحظ الجنود الاسرائيليين وبيتصلوا بتليفون اليخت، ولما محدش بيرد بيتحرك عدد من جنود الاحتلال ناحيه اليخت. وبيطعن ديفيد داليا بسكينه في كتفها فبتتصاب. وبتيجي طياره مصريه تقصف عوامات الاحتلال وبيقدروا يهربوا بديفيد. لو عجبكم الفيديو متنسوش اللايك والاشتراك في القناه. تحياتي ليكم ريهام حشاد.